السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عالم فرح ودي قناتي. لو أول مرة تشوفيني انزلي اضغطي على زر الاشتراك سبسكرايب وفعلي الجرس عشان وصفات القناة توصلك أول بأول. ولو عجبك الفيديو دعمينا بلايك عشان الفيديو يترفع. وصفتنا النهاردة السينابون رولز، من أروع الوصفات المحببة للجميع، فاخرة جدا ومغذية جدا جدا. هنعملها مع بعض بأسهل طريقة ممكن تعملوها، وهتطلع معاكي طرية مثل القطن وخفيفة جدا. وهنعمل مع بعض الصوص الأبيض المشهورة بيه وصوص الكراميل، بمعنى أصح هخليكي أستاذة فيه. يلا بينا نشوف المقادير وطريقة التحضير. أول حاجة هننزل في بولة العجن بنص كوباية سكر، نص كوباية. هننزل عليهم بنص كوباية زبدة بدرجة حرارة المطبخ، يعني الزبدة ما تكونش ولا سايحة قوي ولا مجمدة قوي، تبقى لينة معاكي. وهننزل عليهم باتنين بيضة بدرجة حرارة المطبخ برضو، وأي نوع فانيليا حضرتك بتستخدميه. وهننزل عليهم باتنين معلقة كبيرة خميرة فورية. وهننزل بكوب لبن دافي، لازم يبقى دافي علشان الخميرة تتفاعل معاه على طول. وهنبتدي نضرب الخليط بتاعنا دوا، الزبدة مع السكر مع اللبن مع الخميرة، نضربهم كويس جدا لحد ما يمتزجوا كويس مع بعض. واول ما تحسي ان هما اتقلبوا كويس جدا جدا هنبتدي ننزل بالدقيق. مقدار الدقيق معانا 4 كوبايات دقيق، مش هننزل بيهم مرة واحدة، لا هننزل كوباية كوباية لغاية ما الخليط يمتزج معانا كويس جدا. وعلى حسب نوع الدقيق اللي حضرتك بتستخدميه، في دقيق بيشرب السوائل، في دقيق ما بيشربش، فعلشان كده بنحط الدقيق سنة سنة لحد ما نشوف العجينة هتاخد مننا دقيق قد ايه. يعني حاولي الدقيق ما تحطوهوش مرة واحدة. ومن ناحية تانية الموضوع ده بيخدم العجينة جدا جدا. عقبال ما بتخلصي العجينة بتبقى هشة معاكي جدا، ما بتبقاش مكتومة. وطبعا المقادير بالجرامات والكوبايات هسيبها لكم في صندوق الوصف. هنبتدي نعجن العجينة بتاعتنا كويس جدا جدا بالطريقة دي. بسم الله ما شاء الله، اهي كده معناها اللي اتعجنت كويس جدا. تعرفي ازاي اللي حضرتك خدمتي العجينة كويس جدا جدا؟ لون العجينة بيتغير للون الفاتح او للون الابيض، كده اعرفي اللي هي اتخدمت. تاني حاجة بيبقى لازم يبقى فيها المطة دي دليل اللي هي اتخدمت كويس جدا. لو اتقطعت منك يبقى معجنتهاش كويس. هنبتدي بقى نغطيها بورق استرتش، وهنسيبها تختمل لمدة ساعة او ساعة ونص على حسب الجو، وهنسيبها تخمر على راحتها. واحنا هنشتغل في الصوصات بتاعتنا. هنجيب اول حاجة الخلاط او الكبة اللي حضرتك بتشتغلي بيها، هنجيب 6 قطع جبنة، المفروض جبنة كيري، بس انا بصراحة بحبها بالجبنة المثلثات بتبقى طعمة اكتر. وشوفي حضرتك لو عاوزة تشتغلي بالجبنة الكيري، هي الوصفة الاصلية بالجبنة الكيري. هننزل عليهم بمعلقتين كبار زبدة لينة، لازم تبقى لينة عشان تبقى تندمج بسرعة معاكي. هننزل عليهم بكوب الا ربع سكر بودر، ولازم سكر بودر علشان يديكي نتيجة كريمي ما يبقاش فيه اي تكتلات. وهننزل بالفانيليا عادي. وهننزل بمعلقتين كبار كريمه لباني او كريم شانتيه، الاضافه دي من عندي، حضرتك لو مش عاوزه تحطيها مفيش مشكله، بس الكريمه اللباني بتخلي لونها فاتح شويه. وهننزل بربع كوب لبن، لبن يبقى دافي. وهنبتدي نمزج المكونات دي كويس جدا لحد ما تتحول للون الكريمي. وقوامها هيبقى مظبوط ازاي؟ وهنا بعد ما ضربنا الصوص بتاعنا الابيض، شايفين قد ايه هو كريمي؟ هنبتدي بقى ننزله في بوله، وادي القوام المظبوط بتاع الصوص بتاع السينابون، لازما يبقى بالقوام دوا. بسم الله ما شاء الله، وطعمه جميل جدا يا بنات. والصوص الابيض ده بتاع السينابون ممكن نستخدمه في حلويات كتير، ممكن نستخدمه على الجاتوه وتزيين التورت، بيبقى جميل جدا. يعني ما تقلقيش من طعم الجبنه فيه، طعم الجبنه مختفي تماما يعني. وهنا جهزنا الصوص الابيض، هنبتدي نشيله في التلاجة عقبال ما نعمل صوص الكراميل. صوص الكراميل هنجيب اول حاجة كوباية سكر، هننزل بيهم في حلة على النار عادي، وبنسيب السكر يتكرمل على النار عادي. اهم نقطة اللي حضرتك ما تقلبيش باي معلقة ولا اي سباتولا، لا ما تقلبيش، تهزي بس الحلة اللي هتشتغلي بيها. واول ما تكرمل هننزل بمعلقة كبيرة زبدة،
وهنبتدي اللي احنا نقلبه بالراحة كده علشان ما نوصلهوش لدرجة احنا مش عاوزين لونه اللي هو يتحرق، لا عاوزين لون الكراميل بتاعنا يبقى فاتح. وهنا من ناحية تانية احنا مجهزين كوب كريمة لباني. الكريمة اللباني انا حطاها على كوباية لبن سايل معلقتين كبار، ولو مش متوفرة عندك بتحطي كوب لبن عادي مفيش مشكلة. وهننزل بيها وهنبتدي نقلب بقى الصوص بتاعنا كويس جدا. واهم نقطة اللي حضرتك تقلبي كويس عشان ما تكتلش منك. ومن ناحية تانية احنا مجهزين حوالي 3 معالق كبار لبن، عليهم 3 معالق كبيرة نشا، ومقلبينهم مع بعض ورشة ملح. هندوبهم مع بعض وهننزل بيهم على طول ونبتدي نقلب صوص الكراميل بتاعنا. وهنبتدي ننزل بالفانيليا اخر حاجة. ونوع الكريمة اللي انا استخدمتها في صوص الكراميل كريمة بودر، بتجيبيها من عند اي محل مستلزمات حلويات. وهنقلب الصوص بتاعنا لحد ما يتقل بالطريقه دي. هنطفي عليه النار وهنسيبه لحد ما يهدى شويه، وهنبتدي بقى نصبه مع بعض ونشوف القوام بتاعه المظبوط قد ايه. وممكن تستخدميه في حلويات كتير جدا جدا. شايفين القوام بتاعه تقيل جدا بسم الله ما شاء الله، واللون بتاعه روعه، لون لامع. يعني انا متعوده بعمله بحفظه في التلاجة وبستخدمه في حلويات زي الجاتوه، بزين بيه الجاتوهات وبزين بيه الحلويات اللي انا بعملها مع بعض على القناه. وهنا بعد ما خلصناه هنحفظه بقى في التلاجة عقبال ما نخلص العجينة ونخلص السينابون رولز الجميل بتاعنا ونبتدي نشتغل فيها. وهنا العجينة بسم الله ما شاء الله بعد ما سبناها ساعة ونص بسم الله ما شاء الله خمرت جدا وبقت جميلة جدا. هنبتدي بقى نهبط كمية الهواء اللي هي اكتسبته خلال التخمير علشان تعلى معانا بكل سهولة بعد التشكيل. هنرش السطح بتاعنا شوية دقيق علشان العجينة بس ما تلزقش معانا ونعرف نحركها بكل سهولة. وهنا هنبتدي بقى نرش عليها على الوش بتاعها. والعجينة بسم الله ما شاء الله مطرح ما مخدومة جدا بتتفرد معانا بكل سهولة. وهنحاول نفردها كويس. مقدار السمك بتاعها مقدار الفرد حوالي 1 سنتي. وهنحاول نعملها مستطيلة، يعني تحاولي ما ترققهاش قوي ولا تخلي السمك بتاعها تخين شوية علشان تعرفي تلفيها بكل سهولة، ما تبقاش اللي هي تخينة كده هوت، لا تفرديها كويس جدا. وهنا بعد ما فردناها مستطيل على قد ما قدرنا بسم الله ما شاء الله. ومن ناحية تانية احنا مجهزين زبدة مذابة لينة مش مذابة قوي، وهنبتدي اللي احنا ندهن الوش بتاعها كله زبدة بالطريقة دي لغاية ما تتشبع كلها زبدة من جوه بالطريقة دي لحد ما نخلصها كلها. وهنا من ناحية تانية بعد ما دهناها الزبدة جايبين كوب سكر أبيض هننزل بيه، وهننزل عليهم هو المفروض هننزل بقرفة 5 معالق كبيرة قرفة، بس أنا من النوع اللي ما بحبش القرفة وناس كتير زيي، فهنزل عليهم ب5 معالق كبيرة كاكاو. والوصفة الأصلية المفروض تتعمل بسكر بني، فلو مش متوافر عند حضرتك سكر بني بننزل بسكر أبيض عادي مفيش مشكلة. وهنا بعد ما خلصناها بسم الله ما شاء الله هنبتدي بقى نلفها رولز زي ما حضراتكم شايفين كده بالراحة، وتحاولي تاخديها على ضيق ما تاخديهاش على واسع علشان ما تتفتحش منك بعد التخمير. هنبتدي نلفها بالطريقة دي بطريقة سهلة وبسيطة يعني ما فيهاش أي حاجة لحد ما يتكون معانا رولز متساوي يعني. وحاولي وانتي بتقفلي كده تلميه من الجناب يمين وشمال علشان ما تطلعش منك من الجناب بالطريقة دي اهو، سهلة جدا وبسيطة جدا وتلميها من الجناب. وهنا بعد ما خلصناها بسم الله ما شاء الله جميلة جدا. تشوفي بقى حضرتك عاوزة تقطعي قطعة السينابون على كبير او صغير على حسب ما حضرتك عايزة، بس انا بفضل قطعة السينابون تبقى وسط ولا كبيرة ولا صغيرة بحيث اللي تتاكل يعني ما يتبقاش منها اي حاجة. هنا علمنا عليها قبل التقطيع، وبنبتدي اللي احنا نقطعها بالطريقة دي بسكينة حادة، لازم سكينة حادة علشان السينابون قطعة السينابون ما تتبهدلش منك. ودي بعد ما قطعناها شكلها تحفة وجميل ازاي. هنبتدي بقى نرصها في الصينية، وتحاولي ما بين كل قطعة وقطعة يبقى في مسافة علشان بعد ما تخمر ما تلزقش في بعض وتبهدل الدنيا يعني تبقى طالعة مظبوطة اهو بالطريقة دي بسم الله ما شاء الله. وعاوزة اقول لكم ريحة العجينة لوحدها قلبت الدنيا اهي. بتقطعيها بالطريقه دي وتحطيها ترصيها، ولو لقيتي جزء ابتدى اللي هو يطلع بتحاولي تلزقيه كده بالراحه، بس اهم حاجه قبل التخمير، لكن بعد التخمير ما تجيش جنبها خالص. وهنا نقلت السينابون بتاعي في صينيه تانية عشان حسيت ان الصينيه كبيره شويه،
بسم الله ما شاء الله، جميل جدا. وعملنا كمان ميني سينابون صغير اللي في النص دوت. هنسيب بقى العجينه لحد ما تختمر تماما لمده ساعه، وبعد ساعه هنرجع لكم. وهنا بعد ما اختمرت تماما، بعد ما سبناها ساعه كامله، بسم الله ما شاء الله. طبعا احنا مجهزين درجه حراره الفرن على 180 درجه، بنحطها في الرف الاوسط. يا دوبك بتاخد حوالي ربع ساعه، ما بتقعدش كتير. وبنحطها تحت الشوايه حوالي دقيقه، يا دوبك اللي هي تاخد اللون الذهبي الجميل ده، وبنطلعها على طول. وادي بعد ما طلعت بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، جميلة جدا وريحتها قلب الدنيا. ريحة العجين في البيت بيدي دفء للبيت كده، فاعمليه لأولادك على طول. وادي صوص الكراميل جاهز معانا، وبعد ما برد تماما، شايفين القوام بتاعه جميل جدا قد ايه، رائع جدا. وزي ما قلت لكم بنستخدمه في حلويات كتير. بسم الله ما شاء الله. وادي الصوص الكريمي بتاعنا الابيض بتاع الجبن، ده القوام بتاعه المظبوط جدا برضو اهو. بسم الله ما شاء الله. هنبتدي بقى نطلع واحدة مع بعض وهنقدمها مع بعض. وادي السينابون بتاعنا بسم الله ما شاء الله، جميل جدا وهش جدا وقطني جدا. هنبتدي بقى نقدمه. هننزل بصوص الجبنة عليه الاول، او الصوص الكريمي الابيض، ما شاء الله جميل جدا. وهننزل عليه بعد كده بصوص الكراميل، حاجة كده روعة. ولو عندك صوص شوكولاتة بتزيني بيه، بيبقى تحفة جدا وجميل جدا. واي نوع مكسرات، التزيين اللي حضرتك تحبيه. بسم الله ما شاء الله، حاجة ولا في الخيال. بجد السينابون رولز من اروع الوصفات المحببة لينا. وهنشوف مع بعض قد ايه هتطلع طرية من جوه زي القطن، وخفيفة جدا. يعني من جمالها ممكن تعمليها كل يوم. شايفين قد ايه هي جميلة؟ جربوا الطريقة دي وهتعجبكم ان شاء الله بإذن الله، وقولوا لي رأيكم في الكومنتات. وده كان فيديو النهاردة، ويا رب ما يكونش تقيل عليكم. وياريت يا بنات شير ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.